السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله نحاول نشرح لكم الدرس الخامس. لاماس العنوان ديالو لاماس فوليميك، يعني الكتلة الحجمية. إذا كنا قرينا الفوليم يعني الحجم، قرينا لاماس، دابا غنديرو لاماس فوليميك. إذا بالنسبة للاماس فوليميك غنشوفو أول حاجة لا نوسيون دو لاماس فوليميك، يعني مفهوم الكتلة الحجمية. اذا باش نديروا هذا المفهوم الكتله الحجميه نحاول ندير لكم دو سيتياسيون بروبليم، يعني وضعيات، وتحاول تجاوب عليها، وحنا غنجاوبوا عليها انطلاقا من غنفهموا الدرس غنحاولوا نجاوبوا عليها. سيتياسيون بروبليم الاولى، الوضعيه الاولى، وضعيه مشكله. اذا ديكور ديفيرون، اذا كان عندك ديكور ديفيرون يعني اجسام مختلفه دو ميم فوليم، يعني من نفس الحجم، ont-ils nécessairement la même masse، يعني واش بالضروري انه تكون عندهم لا ميم ماس، نفس الكتله. يعني اذا كان عندي مثلا دوكور مختلفين ما نعرف، يقدر يكون مثلا من الخشب، مثلا لو بوا، يقدر يكون من لو فيغ، عندهم ميم فوليم، عندهم نفس الحجم، واش بالضروري تكون عندهم لا ميم ماس؟ اذا احنا غنجاوبوا عليه. انت دابا الجواب راه عندك. ندوزو لا سيتياسيون الثانيه، وهذه كتعرفها. بوركوا لويل فلوت سور لو، اذا علاش الزيت يطفو فوق الماء؟ اذا كنلاحظوا ديما كنديروا الزيت كيطلع الفوق والماء كيبقى ليا لتحت. اذا خصك دابا تحاول تجاوب على هذا السؤال، وانطلاقا من غنقراو هنا هذا الشيء كامل ونحاولوا نجاوبوا على هذه الاسئله حنا اللي عندنا. اذا غنبداو على بركه الله. بالنسبه للدرس اول حاجه غنبداو ندير واحد لاكتيفيتي اكسبيريمونطال، واحد التجربه الاد ديني بروفيت غاديي. اذا غنقول لك التجربه ومن بعد غنعطيك رسم باش تفهم مزيان. قال لك باستعمال الاد دين ايبروفيت غاديي، يعني هذاك المخبار المدرج اللي كان فيه الزيت والماء بحال هذاك. يعني بالونس، يعني ميزان، كنعرفوا الميزان يقيس الكتله لا ماس. دونك اون ميزير لي ماس دو فوليم ديفيرون، يعني ناخذ احجام مختلفه دين ميم سيبستانس، يعني نفس الماده. حنا غناخذوا له مثلا، احنا غنديروا دابا التجربه. دونك غناخذوا مثلا واحد لي بروفيت غادي، هو هذا مثلا لاماس ديالو هي 120 غرام. اذا غنحاولوا نوركوا على لو بوطون طاق باش يعطينا صفر، باش ما يعبرش لينا حنا، باش ما يعبرش لينا لاماس ديال لي بروفيت غادي. اذا غنديروا الطار بطبيعه الحال يعطينا زيرو. من بعد غنديروا فيه واحد لو فوليم ضو الماء، يعني تقريبا غنديروا فيه مثلا 50 مليلتر. اذا لاماس ديال 50 مليلتر ضو هي 50 غرام. ندوزو الثاني نفس الطريقه، غنديرو لي بروفيت غاديه، غنوركو على طار باش يحيد لينا هذيك لا ماس باش يردو لزيرو. اذا من بعد اون فيرس واحد لو فوليم. هنا عندي لو فوليم واصل 100، دونك 100. اذا شحال لا ماس ديالو 100 غرام. ثاني حاجه غنديرو تجربه اخرى نفس الطريقه، اون ابوي سور لو بوطون طار باش يعطيني زيرو. من بعد اون فيرس واحد لا كونتيتي لو فوليم ديالها هي 150 ملي لتر. الا مشينا قسنا لا ماس ديالها، هذا هو لا بالونس، عطاتنا 150 غرام. يعني شنو كنلاحظ؟ دونك اون اوبسيرف كو لا ماس يعني 50 الكتله ديالها، يعني الحجم ديال 50، لو فوليم ديال 50 هو 50 غرام، والحجم ديال 100 هو 100 غرام، و150 هو 250 غرام. ولكن الا درنا مثلا 200 ملي لتر، شحال غيكون لا ماس ديالها؟ تكون 200 غرام. ولا درنا 300 ملي لتر، شحال غتكون 300 غرام. ملي لتر هي سنتيمتر مكعب، راه بحال 1 ملي لتر هو 1 سنتيمتر مكعب. شنو كنلاحظوا؟ اون اوبسيرف اوسي كو لورسكو لو فوليم اوغمونت لا ماس اوغمونت، ياك؟ الا تزاد ليا الحجم لا ماس حتى هي راه كتزاد. اذا كاينه واحد لا غولاسيون اونتر لي دو، بينات العلاقه. دونك يعني كاينه واحد البروبورسيوناليتي، واحد التناسبيه ما بين الكتله لا ماس وما بين لو فوليم يعني في الحجم. اذا نديروا لو ريزولطا في واحد الطابلو. واخا الطابلو درناه مثلا 50، لقينا لا ماس ديال لو لقيناها هي 50. بالنسبه ل 100 لقينا 100. بالنسبه ل 150 لقينا لا ماس ام ايتيغال 150. قلت لكم الا درنا مثلا 200 نلقاو 200 غرام. دونك اون فا كالكولي ماتنون لو رابور ام سور في، يعني غنحسبوا النسبه ام سور في. ام سور في يعني غنديرو ام هي هذا هو لو كولون، هذا هو لو لين ديال لا ماس، وهذا هو لو لين ديال لو فوليم. غنديرو 50 على 50 راه الحاسبه تعطيك واحد.
100 على 100 تعطينا واحد، 150 على 150 عطينا واحد، ديما تبقى عندنا واحد. دونك لوبسيرفاسيون الاولى اللي كنشوفوا وقت ما تزاد لا ماس، وقت ما تزاد لو فوليم لا ماس راه كتزاد. دونك لورسكو لو فوليم دو اوغمونت لا masse augmente aussi. اشنو كنلاحظوا on observe aussi M sur V, le rapport M sur V reste constant, يعني يبقى ثابت. Donc, maintenant les observations et conclusions. Quand le volume d'eau augmente, sa masse augmente aussi. زاد الحجم la masse هي كتزاد. Mais le rapport M sur V reste constant. ولكن النسبة M sur V كتبقى دائما ثابتة. وخلينا ناخذ واحد الحجم آخر ديال لو فوليم ديما علقوا عنده نفس لا ماس، يعني ديما كتبقى ثابتة. إذا هاد النسبة M sur V كنسموها لا ماس فوليميك. دونك هنا on appelle le rapport M sur V la masse volumique. يعني la masse volumique هي شنو هي la masse sur le volume، يعني الكتلة على الحجم. ندوزو الاخرى لا ماس فوليميك دان كور نوطي كنرمزوا لها بهذا الرمز، قال عليه هذا الرمز بحال ماشي بحال البي، كيشبه البي ولكن كنقولوا لها غو هي لا ماس فوليميك، هي الكتله الحجميه. دونك ايتين غروندور هو مقدار فيزيائي فيزيك كي ريبريزونت لا ماس دونيتي دو فوليم، كيمثل ليا يعني سي لا سو لو رابور دو لا سا ماس ام par son volume. يعني la masse volumique c'est la masse sur le volume tout simplement. دابا ندوزو النقطة أخرى on exprime la masse volumique par la relation suivante. donc غتولي لي هاد M sur V هي غو، إذا غو est égal à M sur V، يعني la masse volumique هي M sur V. قال هاد الغولاسيون هادي غولاسيون مهمة بزاف très important. يعني دابا عرفنا بأن la masse volumique دو ديال الماء كتساوي واحد، ديما واحد غرام على المليليتر او لا غرام على السنتيمتر مكعب، حيت المليليتر هي الغرام. دون لو سيستيم انترناسيونال دي زينيتي في النظام العالمي حنا كنعرفوا ان لينيتي انترناسيونال دو لا ماس يعني الوحده العالميه للكتله هي الكيلوغرام، والوحده العالميه ديال الحجم يعني لو فوليم لينيتي انترناسيونال هي متر كوب، هي المتر كوب. يعني غتولي ام اي بالكيلوغرام تولي كيلوغرام على متر كوب. هادشي اش لقينا دابا هنا انيتي دو لا ماس فوليميك هي كيلوغرام على متر كوب. هاد كسر رديناه بحال ولات كيلوغرام على متر كوب، حيت ام لا ماس ديالها في نيتي انترناسيونال هي الكيلوغرام و في بالمتر كوب. مي لينيتي ايتيليزي اي لو، اذا الوحده المستعمله اللي كنستعملوها بزاف، حيت في الغالب ديك لي ريسيبيون يعني الاواني اللي كنقيسوا بهم كيكونوا دائما بالسنتيمتر مكعب او مليليتر، حيت السنتيمتر مكعب هو المليليتر، ديما كنستعملوا غرام على سنتيمتر بحال كي درنا في التجربه. هذه كانت بالغرام وهذه كانت بمليليتر، والمليليتر هو السنتيمتر مكعب. 1 مليليتر كتساوي 1 سنتيمتر مكعب بحال. دونك غنقولوا غرام على السنتيمتر مكعب ولا غرام على المليليتر راه هي الوحده المستعمله، يعني لونيتي ايتيليزي. نشوفوا دابا كومون ايتيليز طون لا غولاسيون غو سور ام سور في. كيفاش كنستعملوا حنا هاد العلاقه في التمارين، كيفاش غنستعملوها؟ انت اول حاجه خصك تكون حافظ هادي. دونك il faut prendre cette relation par cœur، اذا خصك تاخذها على ظهر قلب. اول حاجه دونك انا مثلا طلبنا منك كمثال نشوفوا 3 كا وغنشوفوا الحاله اللي كيقول لك مثلا الاستاذ مثلا في التمارين كالكيلي لا ماس فوليميك، بطبيعه الحال خصو يعطيك لا ماس وخاصو يعطيك لو فوليم، اذا خاصو يعطيك الحجم. نديرو مثلا عطيتك بهذه، كيفاش خاصك تجاوب عليه؟ اول حاجه خصني نكتب ليكسبرسيون ليترال يعني التعبير الكتابي. اول حاجه التعبير ديال العلاقه هي ولا. دونك اون دي اون ا ولا اون سي كو غوس ام سور في. من بعد غندير لابليكاسيون نيميريك ام بالغرام، دونك 20 غرام على في هي 100 مليلتر، وكنعوضها كنحسبها دي بالاله الحاسبه. بطبيعه 20 مقسومه على 100 راه تعطيك 0.2. لاحظ معايا غرام وهذا الكسر نقلبوا بحال هكا تولي المليلتر على المليلتر، وراه قلت لك المليلتر هو السنتيمتر مكعب. الحاله الثانيه في حالات الا طلبنا منك مثلا تحسب لي الماء لا ماس يعني لا ماس ولا لو فوليم يعني حسب الكتله ولا الحجم، ونعطيك انا جوج من هادو. مثلا انا نعطيك لا ماس
نعطيك لا ماس فوليميك غو ايت ايكال 0.2 كيلوغرام. نخدم نفس التمرين بحال هكا. دابا غنطلب منك باش تحسب لي حتى لو فوليم، اذا خصنا نلقاو الصون. دونك غنطبقوا نفس العلقه. دونك نكتب لا غولاسيون غو ايت ايكال ام سور في. هاد لا غولاسيون باش تلقى حتى في تقدر تلقى حتى واحد الصعوبه. اذا غنستعمل لك جدول تناسب، انت خصك دير هاد العلاقه على شكل جدول تناسب. اذا بحال غو غتحطها هنا، وام غتحطها هنا، وهذا السطر هو داك السطر اللي كاين هنا، وفي غتحطها هنا، وهنا غدير تحت من غو غدير واحد. علاش غدير واحد؟ لان كنعرفوا حنايا مثلا 3 راه هي 3 على واحد، 2 هي 2 على واحد، راه هي على واحد، غو هي غو على واحد. بحال الا بغيتي مثلا كمثال بغينا حنا في شنو غندير بحال التناسب داكشي اللي درتو في السادس. اذا كندير واحد في ام مقسومه على اللي قدامها، واحد في ام مقسومه على غو. بغيت ام غندير غو في مقسومه على ام. دابا انا بغيت ام في شنو نبغى ندير؟ في تساوي، اذا غتساوي واحد في ام. واحد في ام شحال كتساوي؟ راه هي ام اللي كنضرب في العدد ام على اللي قدامها هي غو، على غو. وندير التطبيق العددي. ام هي 20 غرام على غو هي 0.2. اذا غنختزل على غرام. اذا غيبقى لي فقط المليليتر. اذا غتساوي 20 مقسوم على 0.2 راه تعطيك 100. تدير الحاسبه تحسبها. دونك غتعطيك 100 مليليتر، ما تنساش الوحده. ندوز الحاله الثالثه تخوازيام كا. دابا هنايا لا عطيتك لو فوليم 100 وعطيتك دابا لا ماس فوليميك، يعني الكتله الحجميه، وغنطلب منك حسب لا ماس. نفس الطريقه انا غو ايتيكال ام سور في، وغندير هاد العلاقه على شكل جدول. اذا غندير هنا غو، هنا غندير ام، وهنا غندير في. انطلاقا من هاد العلاقه وهنا غندير تحت منها واحد. انا بغيت دابا ام شحال كتساوي؟ غو في مقسومه على واحد. غو في مقسومه على واحد اذا غتعطيني حيت نقسم على واحد بحال كيبقى نفس العادي، يعني غتولي غو في غو في مقسوم على واحد راه هي نفسها. ندير التطبيق العددي غو 0.2 نكتبها بوحده كامله في في هي 100 مليلتر. اذا غنختزل على مليلتر مشات مع مليلتر غتبقى لي غرام، تولي 0.2% راه تعطيك هي 20 غرام اللي حنا لقينا. اذا وريت كيفاش كتستعمل هاد لا ماس فوليميك. ندوزو دابا لا دوزيام بارتي ديال لو كور. دونك هنا لا ماس فوليميك دان ليكيد. نشوفوا دابا ديفيرونت. نشوفوا مثلا نبقاوش نخدمها بالماء، نقدر ناخذوا الزيت، ناخذوا مثلا شيء سائل اخر، واحد اخر مثلا ناخذوا مثلا الزيت، ناخذوا شي حاجه اخرى. دونك اكتيفيتي اكسبيريمونطال اون ميزير لا ماس دو 3 ليكيد ايون لو ميم فوليم. يعني غنحاولوا نقيسوا الكتله ديال ثلاثه السوائل عندهم ايون لو ميم فوليم، عندهم نفس الحجم مثلا 10 مليلتر. اذا غنديروا تجربه، نديروا مثلا اذا انا عندي المخبار المدرج هو 150، اذا غنورك على طار، اذا غيعطيني صفر. اذا من بعد غنفرغ مثلا هنا مثلا الماء، مثلا ندير انبوب اخر طار، نحيد انا الكتله ديال المخبار المدرج يعني البروفيت غادي، وغنحاول نصب هنا مثلا لو لي حليب. من بعد غندير مثلا هنا نفس الطريقه طار باش نرجعوا لهذا، ونفرغ مثلا الزيت. هاهما عندهم نفس لو فولين، يعني هنا عندي لو، وهنا عندي الحليب لو لي، وهنا عندي لويل. اذا هادو هما اللي عندي. دابا غنشوف لا ماس ديال هذا بالنسبه لو. اذا بطبيعه الحال عطيني 100. قلنا قبيله الا كان لو فوليم 100 راه لا ماس غتكون 100 بحال. بالنسبه للولي واش غتكون نفس عندهم بحال غنجاوبوا على لا بروميير سيتوياسيون. اذا ما غتكونش بحال، اذا غتكون 103 غرام. يعني ان الا كان عندنا دو ليكيد عندهم نفس الفوليم ما كتكونش عندهم نفس الماس. احنا جاوبنا على البروميير سيتوياسيون، يعني الاولى اللي درنا. الا خدينا مثلا الزيت غتكون لقاو 90 غرام، يعني السوائل واخا يكون عندهم نفس الحجم كان سواء مختلفين راه ما كتكونش عندهم نفس الكتله. اذا ممكن نديروا هذه النتائج في جدول لو ريزولتا سو فورم دان طابلو. دونك عندنا الصون عندهم ميم فوليم 100 ولكن لا ماس ديالو لقيناها الصون لو لي شحال لقيناه 103، وبالنسبه للزيت لقيناها 90. دونك ماتون اون فا كالكيلي لا ماس فوليم. حنا عرفنا دابا لا ماس فوليميك هي شنو هي لا ماس سور لو فوليم، يعني ام سور لو فوليم 100 سور 100 غتعطيني 1، 103 سور 100 غتعطيني 1.03. 90 مقسومه على 100 ملي كنقسموا على 100
8 ديما كنحولوا الفاصله، دونك عطاتني 0.9. يعني ما عندهمش نفس لا ماس فوليميك. كل ليكيد عنده لا ماس فوليميك ديالو، كل سائل عنده لا ماس فوليميك ديالو. اذا اول حاجه انتربريتاسيون، دونك شاك ليكيد انتربريتاسيون اي كونكلوزيون، شاك ليكيد ا ان ماس فوليميك، يعني كل سائل عنده ماس فوليميك ديالو، عنده كتله حجميه. ثاني حاجه شنو كنلاحظ؟ لويل اي لو بلي ليجي، لاحظ معايا، هو الخفيف لو بلي ليجي، هو اخف حاجه، واللي ثقيل هو لو لي. اذا هنايا عندي لويل اي لو بلي ليجي باسكو لا ماس فوليميك لو بلي بوتي. اذا علاش دابا غنجاوبك على دوزيام سيتياسيون ملي كنخلطوا مثلا كيكون عندنا دو ليكيد نون ميسيبل، يعني ما كيتخلطوش، غير قابل للامتزاج، بحال مثلا الماء والزيت. ملي كنخلطوا مع بعضياتهم الزيت كيطلع الفوق والماء كيهبط لتحت. علاش؟ لان لا ماس فوليميك ديال الزيت كتكون صغار من لا ماس فوليميك ديال لو. اذا هذه ملي كيكون عندي جوج سائل ما كيديروش. اذا هذه غنرجعوا لها من بعد. دونك عندنا لا ماس فوليميك غو دان ليكيد كاركتيريز سو ليكيد، يعني كل سائل عنده كتله حجميه ديالو. الزيت ما عمرها كتبدل، السائل حتى الاجسام الصلبات هي ما كتبدلش بحال حنا غنشوفوهم. دونك ندوزو لا ماس فوليميك دان سوليد. اكتيفيتي اكسبيريمونطال اون ميزير لا ماس دو 3 سوليد ايون لو ميم فوليم. دابا نفس الطريقه ناخذوا دابا اجسام صلبه ونحاولوا نقيسوا لهم الكتل ديالهم، لا ماس لي ماس ديالهم، ولكن عندهم نفس الحجم 20 سنتيمتر كيب، راه هي 20 مليلتر بحال اون كالكيل لا ماس فوليميك. نديروا مثلا تجربه، ناخذوا مثلا لو بوا الخشب، لقينا 13 غرام ديال هاد القطعه، هما عندهم قد نفس الحجم. دونك غناخذوا مثلا لو فير 156 غرام، بالنسبه ناخذوا مثلا الالومنيوم لقينا 54. لاحظ معايا عندهم نفس الحجم، ميم فوليم، هي 20 سنتيمتر مكعب، ولكن شنو كنلاحظوا بان ما عندهمش ميم ماس، ما عندهمش نفس الكتله. يعني لا ماس فوليميك غتغير هنايا. اذا نحسبوا دابا لا ماس فوليميك ديال كل واحد بالنسبه للاجسام الصلبه، يعني لي سوليد، عندنا لقينا عندهم ميم فوليم 20، بالنسبه لو بوا لقينا 13، بالنسبه لو فير لقينا 156، بالنسبه لالومنيوم لقينا 54. دابا نحسبوا لا ماس فوليميك، غنديروا لا ماس سيغ لو فوليم 13 على 20 غنلقاو 0.56، 156 مقسومه على 20 غنلقاو 7.8، 54 مقسومه على 20 غتعطيني 2.7. اشنو كنلاحظوا؟ حتى لي سوليد عندهم كل سوليد عنده لا ماس فوليميك ديالو. اذا هذه نقطه مهمه. بحال السوائل اكسبلواتاسيون لا ماس فوليميك دان كور سوليد ايتين كاركتيرستيك دو سو سوليد. يعني بالنسبه للالومنيوم راه ديما واخا تكون قطعه كبيره صغيره كيما بتكون النوع ديالها، ديما لا ماس فوليميك تقريبا كتكون تساوي 2.7، ما عمرها كتبدل. الا خديتي مثلا خشبه كبيره صغيره حسبتي لا ماس ديالها وحسبتي لي فوليم ديالها، ديما غتلقى 0.56 قريبه ليها. اذا لو فير تا هو كتلقى 7.8، اذا على حسب التجربه، ولكن كيكونوا القيم ما عمرهم كيتبدلوا. يعني كل سوليد او كل ليكيد ايضا عنده لا ماس فوليميك ديالو ما كتغير. دابا ندوزو الفقره الاخيره، لا فلوطابيليتي ديكور. لا فلوطابيليتي نشوفوا مثلا بالنسبه للماء، لا فلوطابيليتي هي الطفو، شي حاجه من كدير مثلا الماء وكدير مثلا خشبه كتطفو فوق الماء، كتكون الفوق، وكاينه شي حاجه التي تغوص، مثلا درتي شي حجره ولا شي حاجه كتهبط لتحت، هذيك نو فلوت با. اذا هذه غنفهموا هذا. دابا نديروا حنايا مثلا ناخذوا مثلا اون اكتيفيتي اكسبيريمونطال اون مي ديكور اون بوا، عندنا ديكور اون بوا، اون فير، اون بلاستيك، ها هو بوا plastique en fer dans un cristallisateur rempli donc ندير واحد الحوض كريستاليزوار فيه الماء. لاحظ معايا كنلاحظوا لو فير كيهبط لتحت كنقولوا كول دون لو. بالنسبه لو كويفر كول دون لو يعني لا يطفو، يعني نو فلوت با. فير تا هو كول دون لو. بالنسبه لو بوا ديما فلوت يعني كيبقى الفوق، يطفو فوق الماء. بالنسبه لياج او ايضا بالنسبه للبلاستيك فيه وفيه تشوفوا في التخوازيام بان كاينين البلاستيك اللي كيطلع الفوق وكاين اللي كيهبط لتحت. اذا الخلاصه ديال القول غنقولوا دابا بان اليا دي كور كي فلوت كوم لو بوا لو بلاستيك، وعندي اليا دي كور كي كول كوم لو فير لو فير. اذا هادو لو فير ولو فير مثلا راه كول، يعني اشنو كيوقع لها؟ تغوص ولا نقولوا ايميرج بحال تي صحيحه. بالنسبه فلوت يعني تطفو، مثلا لو بوا فلوت، لو بلاستيك فلوت كمثال.
ندوزو الفكره اللي خصنا نوصلوا لكم. ان كور فلوت سيغ لو، باش نشرحها لك هي الاولى في جهه. علاش دابا لو بوا فلوت سيغ لو؟ علاش الخشب يطفو فوق الماء بحال الشكل ديال الزيت؟ لان لا ماس فوليميك شحال لقينا قبيله ديال لو بوا؟ لقينا 0.56 وبالنسبه للزيت شحال كتكون؟ 0.92 ولا 90. يعني لا ماس فوليميك ديال لو بوا كتكون صغار من لا ماس فوليميك ديال لو. هادشي علاش لو بوا كتلقاه الفوق يطفو فوق الماء. نفس الطريقه بالنسبه للبلاستيك، لو بلاستيك فلوت سور لو كار سا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك ديال لو بلاستيك كيفاش كتكون ايت انفيريور، صغار من لا ماس فوليميك دو. لا ماس فوليميك دو شحال كتساوي 1. علاش لو فير يغوص كول دون لو؟ علاش؟ لان لا ماس فوليميك ديال لو فير راه بلو غران كو لا ماس فوليميك دو. راه قبيله لقينا لو فير تقريبا شي 8.7. اذا هادشي علاش كنقولوا الكونكلوزيون ان كور كيما بيكون النوع ديال فلوت سيغ لو، يعني يطفو فوق الماء، سي سا ماس فوليميك يعني الكتله الحجميه ديال هذاك لو كور ايت انفيريور ا سيل دو لو. سيل هي لا ماس فوليميك يعني ديال الماء. بالنسبه للعكس ان كور كول دون لو يعني يغوص بطبيعه الحال لا ماس فوليميك خصها تكون كبيره بالنسبه للماء. دونك سي سا ماس فوليميك اي سوبيريور ا سيل دو لو. اذا هذا هو الدرس ديال لا ماس فوليميك. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا. ان شاء الله غنديروا سلسله خاصه بهذا الدرس ونحاول نتبعوا معكم بروغرام. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.